أنواع الدراجات النارية وتفاصيل التسجيل ورخص سياقتها وتأمينها. لازم نعرفوا أنه فما 4 أنواع من الدراجات النارية، بالعامية موبيلات، وكل نوع عنده قوانينه الخاصة به في التسجيل ورخص السياقة والتأمين. النوع الأول الدراجة النارية الصغيرة، سعة محركها أقل من 50 سنتيمتر مكعب. النوع الثاني الدراجة النارية المتوسطة، سعة محركها أكثر من 50 سنتيمتر مكعب. النوع الثالث الدراجة النارية الكبيرة، سعة محركها أكثر من 125 سنتيمتر مكعب. النوع الرابع الدراجة النارية ذات 3 أو 4 عجلات. التسجيل: كل أنواع الدراجات النارية باستثناء الصغيرة لسعة محركها أقل من 50 سنتيمتر مكعب لازمها تسجيل قبل ما تسوقها في الطريق، يعني يلزمك تكون متحصل على بطاقة رمادية carte grise. أما بالنسبة للدراجة النارية الصغيرة ما تحتاجش ال carte grise لاستعمالها. البطاقة الرمادية carte grise تضمن لك حقك في إثبات ملكيتك للدراجة النارية. رخصة السياقة: كل الدراجات النارية المذكورة باش تنجم تسوقها لازم تكون عندك رخصة سياقة. التأمين: لازم نفرقوا في التأمين بين الأنواع المختلفة من الدراجات النارية. بالنسبة للدراجات النارية الصغيرة اللي سعة محركها أقل من 50 سنتيمتر مكعب، التأمين يتم عبر موقع ويب الجامعة التونسية لشركة التأمين www.ftusanet.org. لازم تدخلوا على الموقع هذا وتعملوا البيانات المطلوبة، وبعدها يتم توجيهكم إلى شركة تأمين باش تنجم تأمن دراجتك. أما بالنسبة لباقي الأصناف من الدراجات واللي تحصلت على شهادة تسجيل، يعني الدراجة النارية المتوسطة والكبيرة وذات 3 أو 4 عجلات، نجم تتوجه إلى أي شركة تأمين بشرط أنك تقدم لها شهادة تسجيل متاع دراجتك باش تنجم تأمنها لك. ما تنساوش تلبسوا ال casque وتحترموا قواعد الجولان. طريق السلامة للجميع.